سورة ألم نشرح سورة ألم نشرح مكية. مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح ألم نشرح لك صدرك لك صدرك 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 ووضعنا ووضعنا عنك عنك وزرك وزرك الذي الذي أنقض أنقض ظهرك ظهرك ورفعنا ورفعنا لك ذكرك لك ذكرك فإن مع فإن مع العسر يسرا العسر يسرا إن مع إن مع العسر يسرا العسر يسرا فإذا فرغت فرغت فانصب فانصب وإلى ربك ربك فارغب. فارغب.